شاب بيطعن اخته 12 طعنه بسبب انتشار صور ومقاطع إلها بحفلة الشامي امبارح. هذا الشاب ما تحمله عقله، فقد السيطرة على أعصابه لما شاف صور ومقاطع منتشرة لأخته وهي عم ترقص بحفلة الشامي امبارح، واللي نشرها شباب قليلين حياة وقليلين تربية. يعني انك انت تروح تنشر لبنت شايف ما معها شباب مقاطع وهي عم ترقص او هي واقفة بحفلة الشامي وتستغل الفرصة، وبتعرف انه هاي الفيديوهات رح توصل لأهلها ويجن جنانهم، هي قمة قلة التربية وقلة الاحترام. فهذا الشاب ما بيتحمله عقله، بيطعنها لأخته وبينهي حياتها. طبعا ما في أي مبرر، هي جريمة قتل وبيعاقب عليها القانون، ومو هيك بتنحل الأمور. انتو لو كنتوا محله لهذا الشاب وشفتوا مقاطع من حسابات شباب غريبة ناشرين مقاطع وصور لأختكم على التيك توك، شو كنتوا بتتصرفوا لو كنتوا محله لهذا الأخ؟ اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. الله يرحم البنت والصبر والسلوان لأهلها.